السلام عليكم الزينات، مرحبا بكم اليوم في عالم مروه جزائريه. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدا لا فيديو تاعي كما صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. اليوم البنات جبت لكم فيديو خاص بتنظيم ولا خاص بالركن لوازم الحلويات في المطبخ تاعي. الحاجه الاولى البنات اللي درتها كي بديت داري، شريت لوازم الحلويات كو سوا الطابع تاع لي غاطو ولا لي مول تاع لي غاطو مي باقل تكلفه، ما كلفنيش بزاف صوالح. دونك هنا البنات هذا الركن او هذا لو كوان اللي راني دايرته في البلاكار سبيسيال صوالح الغاطو. دونك هاكا نهضروا بالعاميه باش يفهمونا كامل. هنا البنات كما راكم تشوفوا راني دايره الزيت المايونيز عاده كي ما حليتهاش، دونك ما نبغيش نديرها في الجيده باش ما تخسرش، خليتها في هذا البلاكار. دونك راكم تشوفوا عندي كل شهر لازم نقي البلاكار. راكم تشوفوا هنايا هذيك لي تراس تاع الزيت، لي تراس تاع لا فارين، هما اللي دايرين هذيك لا بوسيير. دونك جبت واحد البرودوي راح نوريه لكم ان شاء الله في القناه تاعي، وجبت هذه الشيفون ميكرو فيبر اللي مليحه بزاف البنات، وشروها وما تندموش عليها باسكو فريمون توب. دونك هنايا درت هذا البرودوي ومسحت بالشيفون ميكرو فيبر وكيفكم تشوفوا الدعوه هنا راهي نقيه. دونك هنايا كاني شاري في طايمه راني نستف في صوالحي. هنايا عندي انايا كل شهر لازم لي رطل تاع دهان ولا حتى 750 غرام تاع لو بور تشد لي شهر كامل. وهنايا الزيت وليت نشوف اسكو يشد لي 5 لتر ولا تشد لي 2 لتر. دونك على حسب الدراسه اللي درستها تشد لي 3 لتر. دونك راني نشري وحده صغيره وحده كبيره، وتوجور نبغي انا نستعمل ايليو باسكو استعملت كاع لي مارك، ولكن ايليو هو اللي يعجبني. مانيش ندير بيبليسيتي، ولكن نقول لكم الحقيقه باش تدو او موان اون ايدي. وهادو لي بواط هادو لي رونجمون شابين بزاف. راني دايره وحده تاع بواكاسي، وحده تاع شوربه دي فيرميسيل، ودايره وحده هنا تاع لي بات، وهنا تاع لو ري واللونتي كوراي. هادو شابين بزاف ما يدوش دراهم بزاف. كاين زوج شريتهم 20 زوج ب20، وهذه الحبه وحده وقيله 20. وعندي هادو تاني لي بواط اللي راني دايره فيها لا مايزينا، ودايره فيها لا كريم لا بودر شونتيي سما صوالح تاع الكاطو. دونك هنايا راني نوجد صوالح سبيسيال الكاطو. هادو لي باطوني راح نديرهم ان شاء الله في لي جور دو لون، وراح نبارطاجي معكم لا فيديو تاع تيراميسو. وهنايا عندي السمن اللي نحتاجه بزاف، وهذه لا بواط راح نبدلها باسكو جيمبري بيان نستعمل لي بواط اللي مختصين بهادو الصوالح. ما نبغيش انا نستعمل لي بواط كيما نقولوا تاع نيسكافي كيما راكم تشوفوا فيها دروك، عاده كينا راني جديده. دونك راح نشري لي بواط باش ندير فيها هذه الشوربه فريك ولا الفريك. هنا هذا الساشي راه فيه توابل تاع الكحك باسكو عطاتني ماما شويه باش سيت الكحك وخرج لي طوب. لا بروشين فوا ان شاء الله نبارطاجيه معكم. وهذه قرعه عليكم تشوفوا فيها، هذه قرعه تاع دبس التمر نبغيه بزاف سورتو مع الصباح. بلا ما ننسى هادو لي 3 الومنيوم فيلم اليمونتير وبابي كويسون لي ما يخطينيش. وشريت هنايا هذه السيمانه شريت هذا الرونجمون ولا لورغانيزاتور سبيسيال صوالح الكاطون. دوك راكم تشوفوا هنايا راني دايره الكي، وراني دايره هنايا الطوابع تاع الكاطو، الطابع تاع المقروط. عندي هنايا لافاي تاع البيتخان، وعندي هادو لي كويير تاع الميزور، وعندي كوبات، عندي لي بوشا دويل جوتابل، وعندي هنايا طوابع تاع الكاطو. دونك هادو كاع صوالح باش ما يتودروليش درت لهم هنا اورغانيزاتور سبيسيال ليهم. دونك هذه غير باش تدو فكره. وهادو لي كويير اللي راني شريتهم ولا هادو حنا نقولوا الباله يعني شريتهم هنايا سبيسيالمون لي بواط بالك راكم شايفينهم تاع لي شيف اللي يديروا 3 يديروا ب 55000. دونك راني دايره وحده كبيره فيها لا فارين تشد لي عندها 2 كيلو ورطل تاع فرينه. زوجه الوسطانيه راني دايره فيها السكر سبيسيال الكاطو. وهنا جيت نوريكم حتى دفكت كاع السميت يعني نقلي نقيتها تاع البلاكار راح لي. وهنا راني دايره الخميره هنا في هذه لابواط، وتحت راني دايره زبيب باش ندير كاطو كو سوا بيسكوي ولا المادلين نبغي يكون فيه زبيب. كيما راكم تشوفوا البنات هنايا هذا هو البلاكار. روحوا الركن الثاني سبيسيال ليمول. هنا عندي الليمول تاع سيليكون اللي ندير بهم الشوكولا. هادو تاني راح نوريهم لكم من بعد. عندي هنايا هذه لا بلاك اللي غادي نولي نعجن فيها، شريتها جديده شريتها البارح اللي نعجن فيها الخبز جايه بخاطي. عندي هذا المول ماجيك صغيور، وعندي هذا المول تاع بسكويت تاني صغير، وعندي الغام